انا فاش يلاه تفرقت معاه، تفرقنا à l'amiable، ما كاين حتى شي حاجه، ولكن منين بغيت نتزوج عشت الرعب، عشت الرعب، لانني خايفة une fois نتزوج. كان تهديد، une fois نتزوج غناخذ لك الولد. واخا، شنو غادي ندير؟ غنعيش الرعب. مورا هذه المرحلة ما كاين لا خدا الولد، ما كاين لا نفقه، ما كاين لا حتى شي حاجه، ما كاين في هذا الشيء، ما كيشوفوش. يعني من 2015 انا اللي ديت ليه، يعني من 2014 من شهر 4 ما شافوش حتى 2015 انا اللي ديتو ليه، شافوا ساعتين ورجعت للدار، رجعت مع ولدي. من هذاك الوقت ما شافش. النفقة تخلصات جوج مرات، جوج مرات اللي تخلصت النفقة. مؤخراً. مؤخرا 2017 و2022، ومازال يلا باقي المساطر القانونية باش تاخذ. حتى هنا ماشي مشكل في مسائل ديال النفقة وداك الشيء، المشكل هو انك كتحرم واحد الولد باش يشوفك. وعلاش؟ كتقدر توضع هذا السؤال على راسك، تعيا وتحمق راسك باش تعرف شنو هما الاسباب، كتلقى ما بقاش عندك الوقت تعرف الاسباب. الله يكون في العوان، الله يكون في العوان. مش بنادم عنده عقد نفسيه، ولكن هذوك العقد النفسية راه كيرجعوا عليه هو بالاخص، وكيرجعوا على الولد، كيرجعوا على الاسرة بصفة عامه، وكتخليك حتى انت ما قداش تبني حياتك بشكل مزيان، لا في خدمتك، لا في علاقاتك الشخصيه، لا في حتى شي حاجه. يعني فهمت من الهضرة. يعني انا في واحد الفترة ديال انني دابا انا ما قداش نحقق الحلم ديال ولدي. بغى يلعب الكره. بغى يلعب كره، بغى يقرا في la mission، الاصدقاء ديالو كاملين يقراو في la mission. انا كنت مستعده، انا مستعدة وكتبتها بجميع الصياغ على انني انا اللي غنتكلف بالمصاريف ديال الولد، انا اللي غنتكلف بهم، ما غيحط حتى ريال. ما بغاش، بدعوى انها école laïque، بحال كيضرب هاد المغاربة كاملين اللي مدخلين ولادهم البعثات الاجنبية ولا شي حاجه، كلهم راه ماشي مسلمين. donc كتستغل هنايا الدين باش الفران، احنا كنهضروا على الفران. والعرقله. والعرقله. موراها قلنا ماشي مشكل، الخير فيما اختاره الله، الخير فيما اختاره الله. انا بغيت ولدي يكون فرحان، وبغيت يقرا، وبغيت انه يلعب كره كما هو الطموح ديالو، انه يكون كوايري ان شاء الله، ويكون بطل، ويكون بحال رونالدو، هذا هو الحلم ديالو. دخلته l'école ديال الكره، لان هادي ملي كان من عنده 8 سنين هو تيلعب الكره، دابا عنده 12 عام غادي 13 عام. ما فيها باس الى الوليدات كاملين غادي يمشيو لبرشلونة باش يشوفوا ال club ديالهم تما. 3 ايام كيلعبوا مع وليدات، يلعبوا مع وليدات، يشوفوا، يتعرفوا على الناس، يتعرفوا على حياه. انت كتحرم ولدك من الحق في السفر. شنو هو هذا الحق؟ هو واحد التخربيشه، واحد la signature فيها واحد. يقدر يقول مع راسو هو اب خايف عليه، خايف عليه من السفر. واخا، انا نحترم هذا الراي. هذا الراي كيجي من عند الرجال ديال بصح. هذا الراي هذا انا نحترمه الا كان شي واحد داخل معاك في التربية ديال الابن، انه على تواصل مع الولد، كيهضر معاه، كيعرف شنو بغى. راه انا اللي كنعرف هذاك الولد، راه انا اللي عايشه معاه، راه انا اللي كان الصباح ملي كيفيق هذاك الولد راه انا اللي كنوضو، وانا اللي كنلبسو، انا اللي كنديه للمدرسه، انا اللي كنربيه احسن تربيه، انا اللي في الليل اللي كنعاود ليه القصص، انا اللي تيقول لي ماما بغيت نكون احسن لاعب في العالم. شتي دابا انا تنقولش لك انا احسن لاعب، راه انا sûr غيكون هو احسن لاعب. الولاية خاصها تكون عند الام، وخصوصا من الاب غائب. عرفتي شنو هي تتكوني انت مربوطه، ما عندك حتى شي حل، حتى قانونيا ما عندكش حل، ولكن اجراءاتها طوالين وكياخذوا الوقت، و surtout في واحد الوقت اللي تيكون ولدك في واحد المرحلة عمرية معينه، خاص تاخذي القرارات داك الساعه. ها هو ولدي كيقرا في السادس، خاصو يمشي يقرا في بلاصة اخرى. هو بغى، انا بغيت، ها هو الوقت ضاع ليا، ها هو ضاع ليا عام، ها هو بغى يسافر، وشوفوا ربما شحال هذا الوقت غادي يضيع. امتى كتكون الولاية عند المراه؟ امتى؟ في ثلاثة ديال الحالات: الراجل ميت، ولا حمق خاصو تجيب الورقة ديال سبيطار حماق، ولا غائب. غائب انا شنو هي؟ هي خاصك تجيبي واحد 12 شاهد يمشيو تجيبهم لعند العدول. شكون هذا العادل اللي غادي يجي يحضر لك ويصاوب لك الورقة ديال موجب الغيبه؟ حتى واحد، لانه بالنسبة لهم هو كاين. راه c'est vrai، 40 مليون.